وكل واحد فينا رح ياخد نصيبه، فأنا ما سرقته من حدا، والحب ما حدا بيقدر يفوز فيه إلا بالحب مو بالقوة أبدا. كلنا منحتاج للقوة إذا حابين نفوز بشي، إلا الحب فيكي تفوزي فيه بالحب. حلو، الحب. ليش مفكرة حالك أنتي بتحبي سيد قد ما أنا بحبه؟ أنا بعمل أي شي مشانه. أنا بعرف منيح أنتي شو ممكن تعملي، بس أنا إجيت على بيتك مشان أتناقش معك مو مشان نتخانق. أنتي ما بتعرفي قديش نحنا كان صعب علينا نلمش من العيلة مفككة هالقد، وقت قدرنا نحقق هذا الشي ليش أنتي عم تعملي هاي المشاكل بعد ما اجتمعنا؟ هلأ من شوي أنا جاوبتك، أنتي يلي سرقتي سيد هارت مني، أما بالوقت الحالي أنا بس عم رجعه لمكانه، وأنتي الأحسن إنه ترجعي للشارع، هذا هو مكانك. دوري على واحد غيره تتزوجي. لآخر مرة أنا عم حذرك، وقفي تصرفاتك السيئة. تعرفي يلي كان عايش بالشارع عقولتك شو ممكن يعمل؟ هلأ عم أطلب منك بكل احترام هالطلب الصغير، تعالي معي على البيت واحكي الحقيقة قدام سيد هارت، ولا تخافي، هو قلبه طيب وأكيد هو رح يسامحك بسرعة، وثقي فيه المرة، وبترجاكي من كل قلبي. تعالي معي. وإذا قلت له الحقيقة رح يصدقني؟ وليش لا؟ يعني بروح معك هلأ وبعترف له. موافقة، فايتة بدل، مو حلو روح بهاي التياب. استنيني ماشي؟ ما بطول. لك انت شو عم تعملي؟ شو جنيتي؟ شو صار لك؟ ميتاي لك ابيك، انا كثير موجوع، راسي عم يوجعني ابيك كتير. شو خليني اخذك على الدكتور، انت عم تنزفي كثير. ميتاي نسيت تاخذ الجائزه، خدها على غرفتكم.